شلون شفتي يا عاصي؟ طلعي فيها. حلوة كتير ماما، يسلموا ايديكي. من هلا ورايح بدي اتسلى وصير اعمل هيك شغلات كتير، احسن ما اقعد كش دبان كل الوقت، بعمل شي حلو ومفيد. كريم اتصل ونسيت احفظ رقمه على الموبايل، مت من الخجل. شو بده؟ قال بده ياني اطلع معه على شي محل ونشرب قهوة. لا، ابوكي ما بيقبل تطلعي بالليل. ايه ماما، بس لسه ما تأخر الوقت، هلا قمنا عن الاكل. هو الحق معك، بس شو منساوي؟ لو كنا لساتنا بالبلد كانت الامور اسهل، كنا هنيك بنطلع بتعرفوا. بس ما كنا نقدر نروح الا على السينما. شو منساوي يا بنتي؟ هنن هيك ربونا. هالحكي صار له قرن. خلص شوفي يا ماما، ساعة واحدة وبرجع. الله يخليكي لو سمحتي. مرحبا، مشغول شي؟ تعي قعدي بنتي، اصلا انا ضايق خلقي كتير، من زمان ما قعدت وقريت بالكتب اللي عندي. قديش كنت انبسط لما اشوفك وانت غرقان بهالكتب. وانت صغيرة كنت تجيبي كتابك تقعدي تحت الطاولة وتقري. كنت تنامي وانت عم تقري. والصبح كنت لاقي حالي بالفرشة. بتعرف بابا، يا ريتني نام وفيق على صوت عصفور، وبعدين ننزل أنا وأنت على الحقلة ومنلاقي كل شيء. ريحي حالك، ما تتضايقي من شيء أبدا. ممكن؟ جهينة. جهينة، إذا بتنامي مو أحسن؟ جهينة، أعلى أعلى. أعلى أعلى. كيف منيحة؟ شو صار لك انتي؟ اي كريم، يا الله وينك؟ مرحبا، خير شو صاير معك؟ غليتي لي قلبي. فجأة وقفت، ما بعرف ليش ما عاد اشتغلت. بتصور انه هالمشكلة لها علاقة بالكهرباء. خلص بكره ببعث لك حدا يشوفها. يسلموا ايديك، كثير اسفة عذبتك بالجاية معي لهون. ولو شو هالشغلة، ما سويت شيء. شوفي عن انفك، كأنه زيت من السيارة. لو كنت بعرف انك رح تتعذبي هيك ما كنت قلت لك تجي بهالليل. الحياة هون مختلفة شوي، يعني مو مثل اسطنبول. الحق معك، خليتك تمشي بطرقات مقطوعة. لا والله بالعكس، أنا كنت حابة أجي. مساء الخير كريم بيه. أهلين نيكولاي، مو هيك؟ نعم. نحن على أساس كنا نلتقي بكرة، شفتكم قاعدين قلت بيجي بسلم عليكم. تسلم. مساء الخير يا أنسة، كيفك؟ تفضل، ليش واقف؟ ايه شايف، مو بس أنا اللي بحب يجي لهون بالليل. والله مو دائما. شكلكم بتناموا بكير وبتفيقوا بكير، يعني مثل نظام الفلاحين. برومانيا كمان هيك، طبعا بس بالأرياف. انتم من رومانيا وعم تجوا لهون مشان تشتروا المحاصيل تبعنا؟ تماما. تفضلي، هذا الكرت تبعي. انت هيك دائما كلامك قليل؟ لا، بس ما بعرف شو بني. ليكون ما عم تلاقي شيء تحكي معي؟ لا مو هيك ابدا. بتعرفي كثير عم بتلبك لما عم شوفك، وبضل بسأل حالي يا ترى هالبنت شو بتحب، بس بظن اني هلا عرفت. قلي شو؟ في شي مرق؟ وين شفتي؟ هونيك، بس اختفى دغري. كما النجوم في السماء تستحي من القمر، نور وجهك الدافئ يخجل منه البشر، كنور الشمس تخجل منه القناديل، بريق عينيك في وهج الصباح تخجل منه العصافير وتطير بعيدا. روميو وجولييت ما بيندسوا بالمرة، بس كل ما بقراها بيتقطع قلبي. ليش؟ حبهم الكبير انتهى من دون ما يعيشوا مع بعض، وكله بسبب العداوات وأتفه الأسباب. صح؟ هلأ المهم إنه عاشوا الحب يا فاتن، عاشوه رغم كل شيء. شوفي هي نزل واحد تاني. تمنيت شيء؟ ايه. بتعرفي قديش صارت الساعة؟ ليش تأخرتي كل هالقد؟ نامي هلأ، بكرة بنحكي. لا فاتن، كتير قلقت عليكي. كان مشوار كتير حلو، كريم كتير رومانسي. وشو حكيتوا؟ ما بعرف ليش بس ما كتير حكينا، بس تفرجنا على النجوم سوا. بس هيك؟ ايه بس هيك. جبت لك شغلة معي. شوفي. مين هاد؟